يقولون 5 عائلة كلهم طرمان، الأبو والأم والبت كلهم طرمان. هسه قاعد بالباب هو لا يسمع ولا هاي، ما يسمع. اتعدى ابو البيت قال له سلام عليكم، هو شفته همها مشكاله، هو ببطنه اكو مشكلة. قال له زين 5 ايام اجيب لك الايجار، ايش دعوه مستعجل؟ هو الرجال قال له سلام عليكم، لا قال له الايجار ولا، بس هو من شاف الاشارة سلام عليكم قال له عمي زين اجيب لك الايجار. طب يدردم. المراة قالت له ايش بيك؟ قال هذا ابو البيت يقول لي 5 ايام كون تجيب لي الايجار. وقلت له زين. هي ايش ردت عليه؟ قالت له شو تجيب من السوق؟ جيب. هسه وين يحكي على الايجار؟ هاي تقول له شو تجيب من السوق؟ راحت البنت قالت له شو خيرك يمه؟ قالت له ابوك يقول اريد اروح للسوق ومحتار شو اجيب. قلت له شو تجيب؟ جيب. قالت له اذا خوش ولد وانتم موافقين انا ما عندي مانع. وهي وين تفكر؟ هي تفكر بالزواج. ركضت ليدتها، يده.